تراتيل بحزن من بلادي تنوء به القوافي باجتهادي، فيظهر من قريض الشعر بث إذا ليلى تحط لدى سعادي. وإن قيس تأقلم في خباء فهل عمرو سيمشي بالتئادي؟ وهل أبناء يعرب إذ تنادوا أفادونا بحق مستعاد؟ ضياع عراقنا خطب كبير مريع ذاب من ألم فؤادي. وتكرار القوافي ليس شحا ولكن الهزائم في ارتدادي، نعد مصيبة فتكون أخرى ثقال في اكتئاب في سوادي. لبغداد الحزينة خفق قلبي مآسيها تلوح بكل وادي. يخيم في العراق اليوم حزن تمادى الظلم من جبل لوادي، وأوجاع البلاد لها صرير كعصف الريح في يوم الصراد. ألا يا أيها الوطن المعنى لعلك مدرك سر التمادي. إذا هتفت حناجرهم بوهم فدون خداعهم خرط القتاد، يمجون السلام بسوء لفظ سلام سيق في طعم الفساد. عراق صار مرتعهم لنهب، ألا تبا لهم في سم زادي. مصائب لو أردت لها قصيدا ستغترف البحور من المداد. وباء حل في دنيانا حتى به اكتست المزارع بالجراد، فهل يبقى به ثمر زروع؟ وهل تبقى على قيد بلادي؟ إذا طال السكوت فسوف يمضي بنا حال المساءة بالشداد. على رغم احتلال الأرض كنا وبات الضيم في يوم التنادي، فما بال العراق اليوم غرقا بنوه بنهره من دون حادي. ألا هب استفيق من سبات فما أزرى العراق سوى الرقاد. عراق جالت الأغراب فيه تواصوا مثل منعقد العهاد، تعاهدنا الظلام بلا منار ضحايا نحن غرقى في العناد. تجوب سماءنا محن كبار نسلم لا نجيد سوى الحداد. إذا عبارة الموت استقلت بوسط النهر تمخر للحصاد، رأيت عراقنا جثثا لغرقى ينود عراقنا وبلا استناد. بيوم ربيعنا حلت مآس تموت زهورنا من هول عادي. نزوح في الفلات بغير ذنب وتهديم المنازل باشتداد. وغرقى وسط دجلة في نهار كأن النهر يزبد بارتعادي. أيا شعبي كفانا اليوم صمتا فقد بدت المصائب في ازديادي. يمازج حزننا أمل كبير على قيد التصبر لن نفادي. فيا رباه نصرك إن ظني دخولي تحت قولك يا عبادي.